Gentlemen, with Bio, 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 Bio دندو عنده فستة صفرا، يخسر المليون في السهرة، يصبح يكرط في القدرة، مسكين ناس ملاح. في مخه بدون زبل، نيفو طالع ما ينزل، بديك حاب يترجل، يحقر الناس ملاح. حبس ما تبوجيش، خناس القد الهبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. ناس ملاح c'était طوايا sans pitié، تبع ولا quitter، مع مرض mental يمشوا ب l'électricité. Urgence يا بعزيزة، حبس ما تبوجيش، خناس القد الهبال، اقعد ما تصافيش، يطلع لك ال moral معاه. بيو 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 نا. كاع بلا prise يا معلم، كاع ناس ملاح c'était. والله يا سيدي الله راح نولي بولكلوف خلاص. Bonjour. Vous pouvez me déposer à la place 7 Chouhada, s'il vous plaît. Ah oui, ساحة الشهداء, oui. Chouhada. Monte, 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 Très monte. bien, Tu peux merci. monte. Allez, monte. Voilà, la porte, s'il te plaît. Oui. Voilà. Tu connais ساحة الشهداء? Non, pas du tout, c'est Ah la bah première c'est fois pas que loin, j'y vais. c'est tout près. On a quelques tournants et un virage et ça, on arrive. Bon. Quelques stops, voilà. Bon, bah très bien, parce que je suis un petit peu pressée en Ah, plus. c'est bien. Donc Tu ça habites tombe en bien. France alors? Tu habites Oui. Marseille? Non, j'habite à Paris. Ah, Paris. Ah non, moi je connais Marseille. Paris, tu sais, il y a beaucoup de monde là-bas, puis Marseille. Non, Marseille, Lyon, Lyon, tu connais Lyon? Non. Oh, surtout Lyon, la place des Boules, là. J'ai mon frère là, qui habite là-bas, il travaille là-bas, il vend Ah tiens, un client qui arrive, voilà. Ah. Tu vois, les clients, c'est un là, les clients, oui, ok. Oui. السلام عليكم. عليكم السلام، تفضل خويا. يرحم والديك، تقدر تديني البنكه تاع الحراش؟ مزروب بزاف. Bien بزاف. sûr نديك البنكه، ولا نحب تروح عندي خويا. بارك الله فيك. تفضل يرحم خويا. والديك. تفضل، هاي هاي، تفضل تفضل. بارك الله. تفضل، ايه bien sûr. استغفر الله ولا اله الا الله محمد رسول الله. والله يا سيدي لازم العبد يصبر، يصبر قد ما يقدر. وش بيك خويا العزيز؟ وش بيك؟ واش مقلقك؟ كيف واش مقلقني يا سي محمد؟ كيفاش هذا البنيان بن عمي، شوف راح يهبلني ال maçon. البارح يحلف لي براس ولادو يا ولدي، قال لي المراة راهي في السبيطار. اه هكذاك خدمتهم المصوات خويا، خدمتهم المصوات خدمتهم. لازم تجيب لي 500 الف عربون، على هذه قلت لك ديني البنك. تاخذ برايك ونشوفوا الساعة ال maçon قبل ما تروح للبنكه. كل ما نمدلوش راهو ما يمشيش في الخدمه. درك دار الدار بلي راهي تما، ما تشوف ما تحركش خلاص، mètre carré ما تحرك فيها. ودار كبيره، دار كبيره. كبيرة هي الدار. قد المتر فيها هكذاك؟ واحد 100، 200، 300؟ هاي واحد 350 mètres carré. وين عليك راح تبني 350 mètres carré؟ شوف انا تاخذ برايي، واش تسكن بعيد على وين البنيان هذا؟ بعيد على الدار ولا؟ مش بعيدة وهنا برك. شوف شتي الحومه منين هزيتني، الزنقة اللي تحتها وكي تدور على اليسار تما هذيك هي الدار. تما ما كنتش. نقدروا نوليو نشوفوا الحالة كيفاش. Excusez-moi. Oui. C'est encore loin, ساحة الشهداء? Ah oui, on arrive. Non, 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 ne vous inquiétez pas. Tu sais, tu connais Paris, tu connais Paris. Ouais, tu habites Paris. Tu vois, Paris, c'est toujours, on met beaucoup de temps pour arriver à Paris. Alors, c'est cette chose, c'est donc quelques virages seulement, il y a deux mailles, on arrive. هاي بني هذه. إيه، الله يبارك. هذه يا بن عمي، شوف. نقول لك دار هايلة. شربت لي الدم نتاعي بكل. اه oui، إيه، كيف وش هو هذا هنا؟ كراج؟ راح دير كراج هنا؟ كراج. هذا كراج هذا، هذا يدخلها هذه دا الصالون هذا إيه. صالون والكوزينه وين نديرها؟ هاي الكوزينة منها. اه هذا شكون اللي يدير لك هذا ال plan هذا؟ شكون ال architecte هذا؟ شكون؟ اليوم الكوزينة ما تجيش على اليمين، الكوزينة ديما تجي على اليسار والصالون يجي على droite. والله. اه والله هذه غير بدلها، مادام ال maçon هنا غير بدلها. يا والداله هذه، الداله راح يديرها لك بالوردي ولا بال brique؟ نقول لك وش الوردي؟ لوردي لوردي لوردي، خاطر ما نشوف فيها بيقول ما هياش، خاطر من بعد تتعذب معاها. كون يديرها لك بالتلباس ولا حاجة ما يقدرش يجيبها التلباس انا، غير كان دارها لك بال plâtre، بال plâtre، ال plâtre تخسر بزاف اصاحبي والله. يصعب. راح تهبلني يا. لا لا ما نهبلكش. والله راح تهبلني، راك دخلت لي كلش في بعضها يا ابن عمي. هذا ال maçon لازم نحاوزهم، راح تجيب لي maçon اخرين. وهذاك ال brique هذاك راح تبني به ثاني، ما يليقش هذا ال brique هذا. تاخذ بري، انا تاخذ بري، هذا يرشى فيه الساعة ال brique هذا. المهم واش تهضر يا خويا؟ تقول الرحى. واش تهضر يا ابن عمي؟ انا وجبتك انا باش تشوف، انت قلت لي نعرف البنيان. انا نعرف، انا حبيت. ظهرتها لي كحلة خلاص، ظهرت الدار باللي كحلة ما تسوى ما دوك تسري بالدار هذه. لا لا لا، عندك الاولاد؟ عندك بزاف؟ عندي الاولاد قلت لك. يسكنوا معك هنا؟ يسكنوا معايا هي. مرتك ثاني ايوا وصلنا للدار دركا. يا خويا فيها بركة، يرحم في صلاحك بابك، أخويا. فيها بركة. هيا خلاص قلنا دركا ما تقلقش وصلنا يا خويا. دركا للدار والعجوز وقدا نبيت وقدا كلش. هيا روح خلاص، قدا حق الكرسه نتاعك. سامحني هيا. يا خويا، قبل ما انا تاخذ راي الدروج بالدرهم. يا اخي موسى ما نبدلش، هيا خلاص. خويا ما تقلقش، إيه، خلاص طب اخويا. روح. هيا روح، سامحني. إيه صح أخويا. روح زعما ما نوليش معاك. إيه صح. هيا قدا حق. 50. ماشي 50. شنو 50؟ 50,000. مهبول انت ولا شي؟ من احسن. أيوا، 50,000. وليت مهبول، صار قبيل وتدبر عليا ودركا وليت مهبول. 50,000، 20,000 تاع الكرسي و30,000 تاع ال conseil. اخويا على تساعدني نجيب آه، ال conseil بلاش. انا قاعد ندبر عليك، راني في صلاحك انا. هاي دار تحب تديهم خلاص. هاي اعطينا 50 وخلاص اخويا. هاي المرة السنه، هاي. روح اخويا، روح. صح. روح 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 روح، الله يسهل. صح، يكون في العون اخويا. Mais ça va pas, non? Non, non, c'est lui, c'est pas moi, c'est lui. Regarde, Oh là là, mon Dieu, j'ai mais pas faites marche à attention gauche. quand même. توصلني خويا يسجيك. وين وصل اختي؟ وين حبت؟ صح. Ça fait rien, les problèmes Ah, familiaux. mais- Non, non, c'est pas. Ouvrez la porte, s'il vous plaît. Voilà, c'est bon, ouais, c'est bon. Possible, Eh, ça. Qu'est-ce que vous voulez, hein, tu sais, ici, Juste à la Satchouada, Non, il faut moi. être sociable, il faut aider les gens, voilà. وش بيك مدام؟ مريضة مدام، مريضة. يا خويا ضربني راجلي. وين يضربك؟ على جال القضيان والدراري. عندك دراري بزاف، عندك. قولي مازال عندك عندي دراري. زوج. مدام، زوج برك ولا زوج دراري يضربك؟ والله هذا ما حقوش هذاك، زوج دراري يضربك. اديني لدار بابا يا خويا، ولا نروح تروح لدار بابا وجهي ما زيدش نوريها له. ولا تروح لدار باباك هذا. يما الحبيبة غير عينك واش زرقاء. دار بي؟ ناتي شوف عينك زرقاء بزاف. شمتني يا خويا، شمتني. ضربك بونيا ولا بكيف؟ ما ضربك بونيا ولا قتلني بكيف؟ يا خويا، قتلني. بابا. قتلني، ما خلاش فيا والو. كي تروح عند باباك واش راح ديري عند باباك؟ قولي واش راح ديري عند باباك؟ منين جابني، منين يردني، نقعد في دار بابا تما جيت. وباباك واش يخدم؟ باباك واش عنده دار كبيره، عنده يسكن في البرط وين يسكن؟ في الحمد باطمه. لله، رزق بابا مازال كاين ودار بابا مازال الله كاينه. يبارك، يسكن في باطمه ولا في فيلا؟ عندكم فيلا. يا خويا انا تحب تخرجيني على عقلي. لك لا حبيتي، شوفي قبل ما نديك لدار باباك وشكون نديك للطبيب خير يقلبك ويشوف لك عينك، وبالك عينك تحمر من داخل ولا الدم ولا شي عرق خويا تقطع راني لك في حالة، ولا راني في في حال. حالة. خليني ما نديك للطبيب خير، نديك للطبيب ونعرف واحد الطبيب هنا ولا غير يقلب ويشوف تاع عينيك خص. Ça, Chouada. Ah oui, on On y arrive. arrive un jour. Non, non, regardez, madame. Là, c'est son mari qui l'a frappé. Je sais. Pourquoi? الحاجة راح نسقسيك مدام. Je suis désolée pour elle, mais. Oui, ah oui, vous avez raison, oui, vous avez raison. Ça, c'est. قولي لي يا مدام، قولي لي يا مدام، هذه immigrée هذه اللي تشوفي فيها. هذه بدي immigrée. ندير لها. لا، راح نسقسيك، ما رحتيش فرنسا انت؟ عمرك ما رحتي فرنسا؟ ايه mademoiselle l'immigrée là, mademoiselle. Oui. Vous allez où à la Sainte-Chouada? Vous avez des parents ici? Oui, je vais voir ma grand-mère et Ah je suis oui, c'est pressée, bien. j'aimerais bien la voir. Ah ouais, tu lui passes le bonjour, ça va? Tu lui dis le taxieur il est très bon, il est gentil, bien ça. Ah, ça, pour lui passer le bonjour, lui parler de vous, je vais le faire. انا دوك ندير لك هاد ال certificat هذه ونعطيك un repos de 10 jours. ها سمعتي؟ هكذا الا حبيتي تشتكي بالزوج تاعك راهي تساعدك في الملف اللي تقدميه للعدالة. صح دكتور. هكذا تفهمينا مدام؟ صح، bien sûr. نعم. قولي السيدة، هذا واش يكون لك؟ خوك ولا ولد عمك ولا؟ هذا انا taxiste. هذا taxieur اللي جابني ونصحني باش ندير هذا ال certificat اللي عندك. صحيت، بارك الله فيك. عايشك الله. حكيم، راح نسقسيك. تفضل. إيه، يجوك هكذا ناس مرضى كيما هكذا، يعني كيما يقولوا les cas هكذا، يجوك ساعة ساعة؟ معلوم. يجوك. معلوم. إيه، شحال من مريض تفوت في النهار هكذاك يعني؟ هذه اللي قلت لك عليها يتعاونك بزاف بزاف في الشكوى نتاعك. تسمى كي نشتكي به هذه هي كلش. كوني مهنية. جيب لي حقي دكتور. كوني مهنية، عندك 10 ايام. صح دكتور. حكيم، نجي نسقسيك خويا. تفضل. إيه، تسكن بعيد من هنا؟ تسكن بعيد؟ وعلاه؟ لا، نسقسي برك، قداه بيت عندك في ال cabinet؟ عندك بزاف؟ اما لا، شوفي، لازم تاخذي الراحة بزاف يا مدام. يعطيك الصحة دكتور، تفهمين؟ يعيشك. ها. يعطيك الصحة، merci beaucoup. حكيم. هيا سيدة. على خير. وخذي راحتك مليح. الله ارتاحي. يخليك. واش مدام، واش نصيحتي خير؟ ها هاكو ما كنتش انا اللي جبتك عند الطبيب هنا ولا شو واش ما كان يصرى في عينك، كنت ما نعرف كيفاش كنت تزرق الاخرى ولا كنت تعواري ولا حاجة. وشوفي الطبيب هذا نقول لكم يجي لي غير المعرفة ونعرفه، انا نعرفه كرخص الطب، المرضى الكل نجيبهم له لهنا، انا ما كانش sans problème. انا ما تقوليش اني كان profiter ولا حاجه، ولله جبتك انا نصيحة لله، هذا ما مش لا لا، كتر خيرك. عايشك بغير مزيان، سبحان الله. يا اخي ça va، وين تحبي نروحوا درك؟ نزيدوا نروحوا كيما قال لك الطبيب نشكي وتكملي الشكاية تاعك. لا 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 لا، كتر oui، خيرك. ما تروحيش. قول لي شحال حقك. اه حقي هي top 45 45. وشنو؟ J'arrive 45 45 الف. علاه خويا 45 45 الف منين جبتني؟ لا ما جاتش منين جبتك مدام. درك هو ال course normal 20 بصح 25 تاع النصيحه، يعني كي جبتك الطبيب انا يعني تنصحني تخلص؟ ولا لا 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 لا، ممنوع يا اخي، normal يعني النصيحه. نزيد نقول لك مدام، اللي درك غدوك 45، قبل ما تركبي بدقيقة برك، كاين واحد جبته هنا عند المصوات، عنده واحد المشكل لهنا، كون مانيش انا نصحته. شوف، طلبت 50 عطاني 50 وقال لي تحب نزيدك وقليل عليك، يحاول فيها باش يزيدني. قلت له non non، نديها غير حقي انا وما profitيش. madame، c'est normal، c'est logique، c'est جبتك عند الطبيب. صح. ونوصيك خاطر اخرى كنت ما تسحقي ولا حاجة عيطتي لي ثانيه، ما فيهاش مشكل، خلاص نجيك وين حبيت يا مدام. ايه صح، ها 50,000. خمسة مليح، اصلا نعطيك الصرف. آه لا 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 لا، خلي. اسمع، كثر خيرك كثر خيرك، ميرسي يا madame، merci merci، وربي يجعل الشفاء ان شاء الله مدام، ربي إيه، يجعل الشفاء. وبالعقيله برك، واش تحبي، هذه هي الدنيا. إيه، voilà voilà. Bonjour, ça va؟ طولت عليك، je sais. J'ai mis beaucoup. Non, mais tu sais, les problèmes comme ça, ça arrive, ça arrive. Je sais que. Bon, on va démarrer tout de suite. صحة الشهداء، dans 2 minutes, on sera في صحة. Même pas, je sais pas, 500 ou 600 mètres, on arrive. كيف ما عندوش تلعب sport، دير pas ال ballon كنت دبرتوها يا كدا عطاوك سنيت مع من سنيت مع من قول سنيت 150 300 قداش سنيت قداش؟ ب. Ouais. ب ب ب ب. شنو هي؟ ب. يا انت ما تهدرش او يا من الصباح انا نهضر ما تعرفش تقول لي نعبون. هيا هات برك هات برك هات، خلينا نروحوا. هيا هات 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 25، ها 25. ايه الصباح tu vois، voilà، depuis tout à l'heure je cause pour rien. Regarde، il me donne 20 000. Allez، va va، allez، va. سلام. ايه voilà، depuis tout à l'heure moi je parle، je parle، je parle، je parle dans le vide. En fin de compte il est sourd-muet. Alors là je Alors, c'est pas de sa faute, non؟ Et moi, c'est de ma faute. Moi, je ne sais pas si il parle ou il parle pas. Moi, je ne sais pas, moi. Moi, Oh là là il peut me le là dire. là. Hein, il peut me Bon, le dire. maintenant, on peut y aller à Saad Chouhada, Ouais, maintenant. on arrive. Attends, il y a رشيد، عالسلامة. لا رشيد. سي بشير، عالسلامة. قاري قاري يا بشير، واش راك؟ ça va؟ لاباس بشير؟ عاش من راك وعاش من سمعك. الله يبارك فيك، وين الغيبة هذه يا سي هاني بشير؟ هنا. والله عدت ما نشوفكش خلاص. هيا رشيد. وعندي مشتري يا سي بشير. قولها ت patienter شوية. دقيقة سامحني. Santé. C'est pas possible, ولا ça. يمينك برك. Monsieur. J'arrive، j'arrive، une minute. رشيد، عالسلامة. Voilà, ça y est, ça y est, notre chemin. Quoi, ça, encore؟ Ça, c'est une bouteille de gaz de mon ami là-bas. Là, ça y est, ça y est, ça y est. C'est pas possible. J'arrive, hein, j'arrive. J'y crois pas, Alors. moi. Aïe, aïe, aïe. En plus, il sourit. On y arrive quand à Saad Chouhada؟ On y arrive quand, là؟ Quoi, vous savez, moi, j'aime pas laisser le client attendre parce que moi, je suis rapide. Parce que tu sais, le client est roi. Alors, direction Saad Chouhada, voilà. Merci. Voilà, il n'y a pas de quoi. Non, non, on démarre tout de suite. Il était Voilà. temps. Non, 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 ça c'est vite fait, voilà. طاكسي حبس الله يخليك، بارك الله فيك. Possible. خويا. Oh. الله يسجيك، الروده كريفات لي، نروح نبدلها ونولي. سامحني خويا، سامحني. الله يسجيك. Ah. Non, non. On va arriver quand à Non, non, Saad on arrive, Chouhada؟ c'est tout près, c'est pas loin. Mais ça c'est pas- fait 10 fois que vous me dites c'est tout Non, près, non, ça fait mais 10 fois que écoutez, vous vous arrêtez. non, il faut dépanner les gens, il faut pas laisser les gens Ah, comme ça, c'est tu pas vois. vrai, ça. خويا، مرحبا بك. خويا جابك ربي. Oui، qu'est-ce qu'il y a؟ الله يسجيك والله يخليك. الله. الروده كريفات لي وراني مشغول، عندي واحد الكواغد نخرجهم، شوف. Oui. او كاين vulgarisateur غير هنا 500 oui متر. Oui، لا ما عندكش roue de secours تا؟ يا ودي، البارح درت ثاني طحت en panne وبدلت roue de secours. Oui. بقيت بلاش. تاعك طوموبيل هذه؟ لا لا، تعمل تشوفني هنا قدامها. شريتها جديدة؟ صاحبي. والله مليحة والله. صاحبي. Oui. الله يسجيك. الله انا راني يخليك. مزروب Oui. وعندي شغل نخرج كواغط، لحقني بدل الروده وبعدك نقصرو. هاي حطها هنا. صح. هاي. هاي خذها. هاي. بارك الله فيكم. الله يعطيك الصحة. الله غير هي يا خويا. إيه نعم. والله آه. فرحتني. موش انا خير آه. كون كنت تديها لهذاك اللي كان نشوفك ما كان يدير لك، ما نعرف لا يخدمها ولا يقول لك روح غدوه ولا والله غير مزيان، لقاني ربي بك، الله يكثر الناس نتاعك. شوف، انا عندي حبابي des crevés beaucoup نجيبوا لهنا. آه. حتى ما انا كاين crevé تجيبوا لهنا. والله bien، واش تقول bien؟ اه لا آه. اسمع. Oui. واش نعمتك دايما، واش تقول كون على بالك واش يخصها كي ت crever هكذا، واش كون ديك la maison؟ La maison تاع الطوموبيل تاعكم. إيه واش ندير في la maison؟ يديروا لها les équilibres. L'équilibrage. L'équilibrage, voilà, l'équilibrage. دير خاطر ما كي كريفيت البارح وكريفيت اليوم يجيك في الخسارة بزاف، تخسر بزاف الشيخ. والله. وقيل عندك الحق، عندك الحق. هي انا ماذا بيا بصح قول لي دوك كي جبتني من هيك لهنا ومن لهنا زيدوا نروحوا la maison. La maison. شحال تقوم لي ال course؟ نساعد خويا، راح نخليك انا درك بيقول crevette و crevaison زاد خسارة هنا كذا. نحي لك 5000 تجيك 60. 60 Une minute. On arrive, on arrive. 60000. Oui. بزاف يا صاحبي. لا بزاف. مين انت مصاص الدم 60000 زوج مترات. اسمع خلاص ما نروحش، احسب لي ال course من هيك لهنا شحال؟ يا اخي خدام. راني خدام. إيه خلاص سبحان الله، course من هنا لهنا هيا 45 هاي. صاي. لا. Oui. 45000. واش يا صاحبي تحب تربح الدرع انت ولا كيفاش؟ ايوا voilà tu vois، ديري الخير، voilà ديري الخير في الناس، تجيبيهم وتخدم لهم ال route. هذا خير ولا خليني؟ لا سبحان الله، اسمع سامحني 45 تعرف شنو هي 45؟ عندك 20000 نتاع ال course و25 نتاع les conseils. ما لا هاي لك 50 voilà. بركة في القليل، هاو الصرف خويا. يا خويا خلي الصرف عندك، يكثر خيرك. كثر خيرك. خيرني عرفني، خلي تعرف واش ندير، نروح ندير stop ونروح نحكم. ولا ما اسمع، لا ما اسمع، لا ما لقيتش راني نركبك. Oui, ça y est, ça y est, ça y est. Ça y est, ça y est. Voilà. Combien de temps vous êtes arrêté, monsieur? Non, mais il faut conseiller les gens. Je sais. Une course. Oui, je sais, la course. C'est pas possible. Mais on arrive dans quelques secondes, on est à la place Saad Chouhada. Dans quelques secondes, dans quelques secondes. Oh, regarde, regarde. Bon, première, et on démarre. Allez, Saad Chouhada, allez. Ça va, Yéhi, ça va. Hein? Non, ça va pas. Oh, si. Merci. Oui, madame, تفضلي. راك خدام خويا؟ Oui خدام. وين حابة تروحي؟ الى طريقك الميرامار. ميرامار. Mademoiselle, voilà, c'est la même route, tu sais, c'est la même route. صافي هي تفهم. لا هي voilà هي طلع. OK. انا مانيش رايح تما بصح نديك معليش. على بالي انتوما ديما هكذا. لا ما خليكش d'accord. واش مدام كي قضيتي؟ واش سخامك القضيان هذا سخامك غالي شوية؟ الغلاو لك وراه هو الغلاو لك وراه. وانا marché تقضي عليه، وانا marché تقضي منه. Marché تاعي وين مداريا؟ Non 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 نعرف واحد ال marché خير من اللي تقضي عليه، لا c'est sûr هذه نقولها لك في القطاع مدام. شوفي marché نقضي عليه انا هكذا la classe. لا لا انا مالفه بال marché ديالي خويا، دبر على روحك. واش قضيتي؟ ندير البوراك. ايه البوراك يا خو بوراك. Eh, tu connais بوراك؟ بوراك, oui, je connais بوراك. Ah, c'est bien. البوراك انا نديرهم هكذا رقاق رقاق، على بالك ماشي كاسكروطات. كيفاش ديري البوراك يا مدام؟ كيفاش ديري؟ اسمع، شحال عندها هي راهي معاك هنايا؟ Non هي c'est autre chose madame، هي رايحة لساحه الشهداء، راح نوصلها انا وشو انا. من ساحة الشهداء اللي derrière. Madame, écoutez, non non, écoutez, non. C'est derrière. Non non non, n'écoutez pas, non, parce que c'est une vieille dame. لا لا écoute-moi, il va faire la croisière avec toi. كنت صغيرة يا حسرة كيف كنت صغيرة يا حسرة كيف كنت صغيرة، واليوم رجعت مرة كبيرة يا حسرة كيف كنت صغيرة يا حسرة كيف كنت صغيرة يا حسرة كيف كنت صغيرة واليوم. On arrive à Saad Chouhada ou Non, non, bientôt on arrive, il ne reste pas, sauf par hasard si on trouve un autre malheureux. Ma grand-mère, je suis sûre que je vais pas la trouver, ma grand-mère, Rachid. Non, je pense pas. Non, même si on ne trouve pas ta grand-mère, je pense toi, tu vas devenir grand-mère. كنت صغيرة نحوس بيك الركب في المشترية والرديد ونقول لك رانا وصلنا يا حسرتي. You go, ladies and gentlemen, with B.O. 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 now. الحب هذا الراس الحلو نجبد اللي خربشلو نعرف واش يقولو. واش غنالو المداح هاد الوقت وما تقبلو العباد كامل.